السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إخواني أخواتي في قناتكم تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. Je suis très content d'être avec vous dans cette nouvelle leçon dans laquelle on va aborder un sujet très important au niveau de la communication. درنا الدرس السابق والدرس اللي قبل منه مخصص لي نون فيمينا اي ماسكولين، كيفاش نديروا لا ديفيرونس بيناتهم. اليوم ان شاء الله غادي نشوف كيفيه استعمال لو نون سوا ماسكولين سوا فيمينا دون ديفيرونت سيتوياسيون في مستويات مختلفه. سي كلير؟ تبعوا الله يرضي عليكم، فهذا الدرس مهم بزاف باش تمكن لكم انكم تتكلموا بكل طلاقه وبكل سهوله باستعمال لي نون دون ديفيرونت سيتوياسيون. Alors, ce qu'il faut retenir au début que le nom masculin, تبعوا الله يرضي عليكم، le nom masculin ça veut dire الاسم المذكر، الاسم المذكر، الاسم المؤنث. الوغ هذا الاسم المذكر والاسم المؤنث في اللغه الفرنسيه كيكون دائما مسبوق بواحد الاداه، كيكون مسبوق بواحد الاداه اللي كتبين بان هذا لو نون ماسكولين وهذا لو نون فيمينا. سي بون، هاد الادوات هما كاين لو وكاين ان، هادو هما الادوات الاولى، كاين لو و ان بالنسبه للاسم المذكر. غارسون، لو غارسون كنعرفوا بانه مذكر، ان غارسون كنعرفوا بانه مذكر. من بعد هاد لي زارتيكل اللي كيتسماو دي زارتيكل كاين سكون ابيل لي زادجيكتيف. الا بغيت نقول داك الحاجه ديالي، داك الاسم ديالي ولا ديال شي حد اخر، هنايا كنستعمل لي زادجيكتيف بوسيسيف. بوسيسيف في الحاله ديال الاسم المذكر كنستعمل مون، طون، سون. سي كلير؟ مون، طون، سون. الا بغيت نشير لشي حاجه، هنايا في الاسم المذكر كنستعمل سو اي سيت. هادو هما الحالات اللي كنستعملوا فيهم الاسم المذكر في دون ديفيرونت سيتوياسيون. نمروا للاسم المؤنث. الاسم المؤنث كنعرفوه بلي زارتيكل لا اي اون. دابا نتعرفوا على الفرق بيناتهم، دابا غير نحطوا بعدا القواعد الاساسيه. الا بغيت نقول شي حاجه، هذا الاسم ديالي ولا ديالك ولا ديال واحد اخر، دونك هنا الا كان الاسم مؤنث كنستعمل ما، تا، سا. بالنسبه لنوتر فوتر اي لور ما كتختلفش، هنايا نوتر فوتر اي لور ما كتختلف. بالنسبه الا بغيت نشير لذاك الاسم المؤنث كنستعمل لي زادجيكتيف ديمونستراتيف، كنستعمل سات. سي بون. نعاود، هادو لي زارتيكل، هادو لي زادجيكتيف بوسيسيف، هادو لي زادجيكتيف ديمونستراتيف. دونك لو فوقاش كنستعملها؟ لو كنستعملها في الحاله الا بغيت نعرف داك الحاجه، داك الاسم نعرفو. سي كلير؟ نعرفو. باغ اكزومبل لو غارسون، لو غارسون. هنا شنو درت؟ راني عرفت داك الاسم، عرفتو. لو غارسون في العربيه هو التعريف، الطفل فيه التعريف، يعني لو كتعني كنعرفو. ان غارسون، ان غارسون هنايا هاد الاسم راه نكره لان مسبوق ان ارتيكل انديفيني، دونك كنقول طفل. جيسبر كو vous avez compris la différence بين لي دو. فاش كنبغي نعرف واحد الحاجه كنستعمل ارتيكل ديفيني لو، فاش كيكون نكره كنستعمل ان. نمروا لي زادجيكتيف بوسيسيف. ناخذو ان اوتر نون ولا نقدروا نستعملوا لو ميم نون. دونك غارسون، جو دي مون غارسون، مون غارسون يعني ولدي، مون غارسون ولدي ولا طفلي. طون غارسون، طفلك. بما انه النون مذكر كنستعمل له مون، طون، سون. الا كان فيمينا كنستعملو ما، طاسا، وغادي نعرفو من بعد لي نون فيمينا. دونك ولده سون غارسون، ولدك، ولده ولا ولدها. سي بون، سون غارسون. الا بغيت نشير ليه، نشير
الا كان لو نون ماسكولين كنشير ليه. دونك انا كنستعمل سو. الوغ هذا الولد سو غارسون، سو غارسون، هذا الولد كنستعمل سو غارسون. سي بون، سو غارسون. هاد سات فوقاش كنستعملها؟ هي بحال سو. هاد سات كنستعملها في الاسماء المذكره اللي كيكونوا كيبداو بفوايل ولا باش. الاسماء اللي كتبدا بفوايل ولا اش كنستعملوا سات او ليو دوتيليزي سو. باغ اكزومبل hôpital. Hôpital, c'est un nom masculin. Un hôpital. Un hôpital. مستشفى. C'est un nom masculin. Alors je dis cet hôpital. On ne dit pas ce hôpital. كتجي ثقيلة حتى في اللسان لأن إلا درنا سو خصني نزول هاد او. Donc cet hôpital. C'est clair? J'espère que vous avez bien compris. Donc هادو هما الأدوات اللي كنستعملو مع الاسم المذكر في ديفيرونت سيتوياسيون. إلا بغيت يكون معرف كنستعمل لو، إلا بغيت يكون نكرة كنستعمل ان، إلا بغيت نقول ديالي الوغ جيتيليز مون، ديالك طون، ديالو سون. إلا بغيت نشير ليه سو، إلا كان هاد لو نون اللي غنشير ليه ماسكولان إلا كان كيبدا باش ولا بإون فوايل كنستعمل سات. سي كلير؟ نمرو للحالة الثانية الاسم المؤنث. ناخدو ان اكزومبل كي هي فاسيل. لو كونترير دو غارسون سي في، بنت. الوغ هنايا لا في، إذا المعنى ديالها شنو هي؟ تخي بيان، البنت معرفة، البنت. سي بون، البنت. اون في بنت ما معروفاش، نكرة، بنت. الوغ هنايا الا بغيت ندير البوسيسيون، لا بوسيسيون، بغيت نقولك بنتي، دونك بما ان فيمينا غنستعمل ما غنستعملش مو، غنستعمل ما. سي بون. الوغ جو دي ما في، بنتي، تا في، بنتك. لان فيمينا كنستعمل ما طاسه، ماسكولا كنستعمل مون طونسون. باش قلت لكم راه ضروري تميزوا بين المذكر والمؤنث. صافي بنته او بنتها، او بنتها. هنايا الا بغيت نشير للاسم فيمينا كندير سات في، هذه البنت، هذه البنت ولا هذه الطفله. جيسبر كو سي كلير اخواني اخواتي. راه هاد الامور ضروري منها تفهموها باش تعرفوا امتى تمانيبيليو هاد لي نون سولون داكشي اللي بغيتي تقولوا. الا بغيت نقول في الجمله ديالي هاد الاسم راني كنعرفو، دونك جيتيليز لو ماسكولين لا فيمينان. الا كان نكره غنستعمل ان في الماسكولين، اون في فيمينان. الا كان شي حاجه بغيت نقصد بها ديالي ولا ديالك ولا ديالو كنستعمل لي زادجيكتيف بوسيسيف. مون الا كان مذكر طون اي سون، الا كان فيمينان كنستعمل ما طا سا. بالنسبه للاشاره الا بغيت نشير ليه سو الا كان مذكر، اي سات غي سول تي الا كان كيبدا بفوايل ولا اش، وسات دوبل تي او كنستعملو للاشاره الى اسم مؤنث. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد الامور المهمه جدا في تعلمكم اللغه الفرنسيه. نعطيو دي زيكزامبل بور بيان كومبروندر. ناخذوا اسم مذكر ونستعملوه في جمله، وكذلك ناخذوا اسم مؤنث ونستعملوه في جمله. دونك باغ اكزومبل نقولوا قميصي جميل، وناخذوا ديزولي غنبداو بعدا بلارتيكل ديفيني. القميص جميل. تبعوا الله يرضي عليكم باش يمكن لكم تصوبوا دي فراس سامبل. قميص جميل. كما كتلاحظوا راه كاين الوصف هنايا، كاين الوصف، وراه ذكرنا الوصف في الدروس السابقه. هذا القميص جميل. هذا القميص جميل. قميصي جميل. سي بون. دونك عطينا ديفيرونت سيتوياسيون ديال لو نون. دونك القميص، بعدا القميص شنو هو؟ القميص في اللغه الفرنسيه هو لا شوميز. دونك
القميص معرف. دونك جو دوا دير لا شوميز، يعني غنستعمل هنايا لارتيكل ديفيني لا شوميز اي، لأن وصف، الوصف قلنا دائما كنستعملو لو فيرب اتر لا بلوبار دو طون، كنستعملو لو فيرب اتر، عاد كنزيدو لادجيكتيف اي بال. لا شوميز اي بال. سي بون، غنصوب جملة مفيدة. قميص جميل، هنايا قميص نكرة، دونك جو في دير اون شوميز. غير واحد الملاحظة الله يرضي عليكم، فاش كيكون لارتيكل ديفيني معرف كنستعملو لو فيرب اتر وعاد كنزيدو لادجيكتيف. فاش كيكون لارتيكل انديفيني يعني داك الاسم غير معرف، شنو كنديرو؟ كنسبقو لادجيكتيف عاد كنديرو لو نون، كيكون ادجيكتيف ايبيتيت، غادي نتعرفوا عليه في الدروس السابقة ان شاء الله. الوغ جو دي اون بال، عاد كنديرو شوميز، هذا نكرة، دونك جي دي اون شوميز. هذا القميص، هذا القميص، دونك هذا بما انه فيمينا، دونك ست لأن فيمينا، ست شوميز اي بال. إلا بغيت نقول قميصي، alors qu'est-ce que je vais dire؟ ma, oui, parce qu'il est féminin. Ma chemise est belle. إلا بغيت نقول قميصك، ta chemise est belle. قميصه، sa chemise est belle, ainsi de suite. J'espère que vous avez bien compris la partie ديال les noms féminins اللي استعملناهم في différentes situations. ناخذ دابا un nom masculin. ناخذ مثلا un nom masculin ونستعملوه في جملة باش توضح لكم الصورة أكثر. الكتاب، نستعملوها في جملة أخرى، نستعملوا الفعل أقرأ كتابا، أقرأ الكتاب، أقرأ هذا الكتاب، أقرأ كتابي، ولا كتابي. سي بون، احنا استعملنا في ديفيرونت سيتواسيون كتاب. الوغ ايسي اقرا هو لو فيرب لير. الوغ ا كيل طون اون بريزون، ديما كنقول لكم انتبهوا لا كونجيغاسيون. اقرا الان، دونك اون بريزون، دونك جيكري جو لي، كتكتب هكا جو لي، سي ان فيرب دو تروازيام جروب. جو لي كتابا. واش معروف هذا الكتاب؟ نو ما معروفش، دونك غنستعملو ان ارتيكل انديفيني. دونك le livre, kitab, le livre, c'est un nom masculin. Donc je vais dire, je lis un livre. أقرأ الكتاب، الكتاب معرف هنا، je vais dire, je lis le livre. أنا صوب جمل بسيطة جدا. أقرأ هذا الكتاب. Donc الكتاب masculin. Donc هذا c'est ce. Alors je dis, je lis ce livre. Voilà, c'est très simple. C'est clair. أقرأ كتابي. Donc, je lis, puisque هذا كتابي هو un nom masculin. Donc كتابي, je dis mon. Je lis mon livre. C'est très simple. Je lis ton livre. كنقرأ كتابك. أقرأ كتابه. Je lis son livre. Ainsi de suite. C'est clair? J'espère que vous avez bien compris هاد la leçon. نتمنى أنكم تكونوا استفدتوا من هذا الدرس بشكل جيد، لأنه مهم جدا au niveau de savoir comment utiliser les noms dans différentes situations. نتمنى أنكم تكتبوا في التعليقات جمل بسيطة باستعمال هاد لي ريغل اللي شفنا هنايا. وتبارك الله عليكم. استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.